شايفين هذا اللبوبو؟ سمعت اذا عبيناه مي رح يصير كبير، يعني بحجمي. امشوا نشوف. وهي ثبتنا، يلا نفتح المي. جيفارا افتح المي. يلا. عم تتعبى. wow. مسكين مسكين من اذنه، لك خليكي ماسكتيه. لا ما بياكل. لسه لسه بدك تعرف شو بتصير حجمه؟ لا. معقول يصير اكبر مني؟ ما بعرف. والله لسه معه معه، يعني لسه بياخذ مي. اي والله. بياخذ بياخذ. يا ليش هيك صار هذا؟ ايدينه وايدينه ما سمنوا. لا بوبو. رح يتفجر. ها.